Bébé، عندك وليد صغير، يعني ما بين 0 يوم حتى ل5 سنين. واحد القضية اللي ما تيفكروش بزاف الامهات والاباء هو التحليله ديال الكلاوي، التحليله ديال البوله. ديما الصغار ديك 5 سنين الاولى خصكم تكونوا ديروا لهم التحليله البوله، التحليله يعني ديال les infections، ديال التعفنات، والتحليله ديال الكلاوي، لان غالبا كيقدوا في هذيك ال5 سنين كيبقى كيكون شي مشكل في الكلاوي عند les bébés، ما كتكونوش au courant حتى كدوز المده، كيولي مضاعفات. اذن اول ما تفكروا فاش تزاد شي وليد خصكم ديروا تحاليل ديال الكلاوي، من بينها ديال الدم وديال البوله. اكيدين بانه غادي تهنيو راسكم بزاف د المشاكل، غادي كيكونوا مزيانين 90%، 95%. ولكن الامراض ديال الكلاوي عند الصغار ما تيبانوش، ما تيعطيوش des signes، اعراض يعني. Donc كيخص الواحد يدير التحليلات في l'âge ديال ولو مرة في هاد 5 سنين. انا كنفضل مرة كل سنه، ولكن على الاقل مرة ب5 سنين. واخا ال bébé ما يتشكاش بالبول، كتلقاو بوله عاديه، ما فيها باس ديروا التحليله ديال البوله وديال الكلاوي ديال ال bébé. من 5 سنين ل 12 عام، 5 سنين ل 12 عام كتعرفوا كاين وقيته باش الوليد تيكبر بزاف وكيتزاد، خصكم تراقبوا الكالسيوم ديالو على الاقل مرة او جوج مرات في هاد السنوات. الكالسيوم، شوفوا ديك l'hormone de croissance حتى هي la somatotrophine، كدير مرة واحده. L'hormone de croissance عنده مزيانه باش يعني يكون النمو مزيان عند ال bébé ديالكم، الله يخلي الوليد ديالكم او البنيته ديال المراهقة من 12 حتى 18 عام. و surtout عند البنيته ضروري تحليل ديال les hormones femelles، يعني ديال البروجستيرون والاستروجين. غادي يكون شي مشكل في الولادة من بعد ما يكونش، كدير ديك الهرمون TSH، الهرمون ديال الغدة الدرقيه، لانها كتاثر على الهرمونات النسائيه. البنيتات الصغار من 12 حتى 18 عام، l'âge ديال من 18 عام الفوق، يعني ديال البالغ. ندوزو عند المراة وندوزو عند الراجل. Alors donc عند النساء ضروري يداروا تحاليل ديال الهرمونات ديال النسائيه، CRP و CBC. هادو جوج تحليلات مزيانين كيديتيكتيو، الله يحفظ، كيكون شي سرطان اما في الثدي او في الوالده. زائد الهرمون ديال الغده، بطبيعة الحال مسالة طبيعيه، الغدة الدرقية كتاثر على بزاف ديال الغدد اخرين، خصها دار تحليله. زائد التحليله ديال فقر الدم اللي كتسمى NFS، والتحليله ديال السكر بطبيعة الحال، كوليسترول، زائد خزان ديال السكر. التحليلات ديال الروماتويد، les maladies rhumatoïdales، الامراض الروماتيزميه المزمنه، le système كتسمى ولا générale، يعني العامه. هذيك les facteurs rhumatoïdes كديرهم surtout عند كلالا الى فتي l'âge ديال 30 عام. Alors بالنسبة للتحاليل ممكن يداروا من 18 سنة فوق، الا هذوك les facteurs rhumatoïdes اللي خصهم يداروا مورا l'âge ديال 40 عام. هما خصهم يديروا تحليله ديال la testostérone à partir de l'âge ديال 18 ans. خصهم يديروا تحليله ال PSA، يعني شكون هي ال PSA؟ هي تحليله البروستات من l'âge ديال 40 عام. وخص التحليله ديال l'uricémie اللي هي تحليله ديال النقرس، la goutte، وال transaminases، تحليله الكبده، زائد التحليله ديال الكوليسترول.